مثلا في الولاية مستشفى اخر وقاموا اروح للمكتب انا ندبر. شوف التنسيق هذه، هذا التنسيق هذه ماشي عليك انت تروح يبعثوك، وهذه لازم تفهموا احنا. لا لا، منا هبطوا اليوم، هبطوا اليوم، ما حبش يستقبلوهم. منا لازم هنا حنا ندبروا هنا، ولا يكون في مصطفى باشا، ولا يكون هما الطبيب اللي يتبعوه هو اللي يدبر راسو باش يصيب له، parce que انت كي بعتك انت شكون اللي حيستقبلك؟ هما يهبطوا ب l'ambulance، هبطوا به. فهمتك. ما يستقبلوهمش، يعاودوا يردوهم لهنايا. درك هذه كي تلحق هذا المشكل هذه، خطراش يبعثوا قال هذا شغل انت اخوك ولا يبع اخوك يبعثوك انت تقول حوسلو روح ليه. هنا ماشي هنا، داروا خدمتهم مليح، هما راحوا داروا في l'ambulance وراحوا ما استقبلوهمش. هاد كي لحق لهذا المستوى تاع هذه، هنا لازم يدخل المدير الولائي، parce que هذه ماشي، هذه ما واحد ما يتقبلهاش. مديره جيبي ولدي معاك. ان شاء الله، ان شاء الله. الله يحفظك. ربي يشافيه. بارك الله فيكم. وان شاء الله يا رب يكفل بك ان شاء الله، ربي يشافيك.